صباح الخير عليكم. اش اخباركم؟ كنتمنى تكونوا كلكم على خير وبخير ان شاء الله باذن الله. دونك اليوم جيتكم بواحد لا روسيت، سي سون دي موفان مصوبين بلا بنان ولي بيبيت دو شوكولا. دونك لهاد لا روسيت كنحتاج لي بيبيت دو شوكولا هما، كنحتاج جوج بنانات، جوج بيضات، اللوز مهرمش عاد دابا في الترموميكس، كنحتاج الفلوكون دافوان ها هما هنا فلوكون دافوان، شويه ديال السكر قليل، خميره واحد دانون النوع اللي بغيتو، وشويه ديال الزبيب، وعندي معلقه ديال زريعه الكتان. دونك يا با فارين هنا، كاين غير الفلوكون دافوان. دونك غادي نبداو على بركه الله، ونتمنى تعجبكم لا روسيت، كيجيو زويونين. دونك غادي ناخذ البنان، دو بنان، فوالا نجي نكرازيه هنا. دونك هاد لي ميفان كيجيو زوينين بور لو غوتي. فوالا الوغ نقصو بونشون. غادي معكم بلي بريس بيوري بلوس، غادي نزيد، غادي معكم هدا هما الاولين. فوالا شويه غنزيد ليهم البيض، نزيد لهم الشوكولا، كاع هاد القمع كلها اللي عندي غنزيدها. كيجيو لذات، كيجيو زوينين بور لو غوتي بور لي زانفون لينا حنا كبار. فوالا j'aurais besoin de ça. Je vais la mettre là. غنزيد جوج بيضات، بسم الله. جوج بيضات، غنزيد دانون اللي بغيتو، النوع اللي بغيتو، واحد. شويه هنا خليته. فوالا دونك غادي ندوزو شويه ناكل تا هما فوالا. دونك غادي ناخذ مون تيرموميكس، غادي نشوف السكر، غندير غير 50 غرام، 50 غرام با بلوس ديال السكر، شويه جوج 50 غرام با بلوس، غير شويه. ديجا راه حلوين مع البنان. دونك بغيتو تنقصو تقدروا تنقصو 50 غرام با بلوس. 50 غرام ديال السكر غنزيدها هنا. راه غير اللوز اللي طحنت. دونك 50 غرام، غنزيد زريعة الكتان معلقة. هاهي كيجيو لذات، كيجيو زوينين وخفاف. فوالا كنزيد هنا درت 60 غرام ديال الفلوكون دافوان. Je vais mélanger avec ça. Voilà.
الوغ شنو غنزيد دابا اللوز. دونك هنا تقدروا ديروا لي نوازيت، تقدروا ديروا كاع لي فروي سيك اللي عندكم. انا عندي غير اللوز اللي كان عندي في الدار صوبتو. غنزيد شويه ديال الزبيب اللي زكتو قبل. فوالا اي بلوس لي بيبيت دو شوكولا. كنزيد حتى حاجه هي والخيره حتى الاخير. دونك لي بيبيت دو شوكولا غندير كلكو بيبيت شي 50 غرام. بون جو مي تو شو غنديرو فوالا. دونك هادشي كله غادي يتخلط. والخميره غنزيدها حتى لافان. الخميره درت جوج خمارات اللي عنده وحده تكون فيها ان بو بلوس. انا كندير جوج ديال النوع عاديه سيسكونه سور لو مارشي. دونك غادي نميلونجي افيك سا باش نبدا نعمر لي ميفان. فوالا دونك دابا غادي ندوز نعمر لي ميفان. لو فوغ راه هو شاعل، درت غير هادو باش معطلش عليكم لا فيديو. غادي نكمل بندور في كيسات ولا با بلوس. فوالا باقي نزيد نوض. شنو كندير غير هادشي نزيد نعمر شويه. درتش فيهم بزاف كيجو غزالين. فوالا دونك هاد الوصفات ما واعره سهله كتصوب. دونك لو فوغ راه هو شاعل 180 دوغري. فوالا نخلي لهم الوقت فين فيهم الخميره. فوالا دونك je vais traduire en français. Donc là pour les muffins j'aurais besoin de 2 œufs, un Danone, 50 g de pépites de chocolat, 150 g de flocons d'avoine, 2 bananes, 50 g de sucre, 2 sachets de levure, quelques graines de lin. Alors vous avez vu comment j'ai préparé. J'ai mis d'abord, j'ai écrasé les bananes, puis j'ai rajouté les œufs. Donc je rajoute tous les ingrédients que j'ai, que je mélange, et à la fin c'est là où je mets les levures. Je mets la levure et puis c'est tout. Il ne faut pas oublier le Danone. Et voilà. Et j'ai mis, alors vous pouvez mettre soit des noisettes, soit des amandes, tous les fruits secs que vous avez. Donc moi ce que j'ai dans mon placard ce sont les amandes et un peu de raisin sec. Alors c'est ce que j'ai fait. Si vous avez de la banane séchée, je ne sais pas s'il y en a dans tous les marchés, c'est encore mieux. Ça donne un bon goût. Donc voilà, alors je vais les mettre dans le four et on se rencontre. Donc les muffins هما وجدوا. دابا غادي نمشي نديرو الفران ونرجع لكم. لي ميفان ديالنا هما وجدوا، خرجتهم من الفران باقي سخيخين. ميمكنش دابا je vais pas les démouler tout de suite خاصهم تيبردوا شويه. دونك ما تعطلوش في الطياب، عندهم 25 à 30 minutes، ça dépend الفور اللي عندكم. وفي نفس الوقت كيجيو صحيين. دونك غير بالفلوكون دافوان، بزرعه الكتان، باللوز، تقدروا ديروا شي حاجه اخرى في لي فروي سيك. فوالا انا ميمكنش دابا نحلهم باسكو راهم باقيين سخانين. غنوريكم غير من الفوق. فوالا طابو مزوينين يبردوا شويه باقيين سخيخين. وكنتمنى هاد لاغوسيت تعجبكم، راهي سهله غير جربوها. يلا خليتكم على خير. البروشين فيديو ان شاء الله.